اهلا وسهلا خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم وانتم بكامل الصحة والعافية يا رب العالمين. نهار جديد وفيديو جديد وما يفوتنيش دائما كالعادة نشكركم على الدعم ديالكم، المساندة ديالكم، المشاهدات ديالكم و les likes و les commentaires اللي كينموا على حسن التربية والاخلاق ديالكم. الله يجازيكم بخير، كتفرحوني بزاف بزاف. اليوم ان شاء الله غيكون فيديو جديد، غادي نهضروا فيه على قناة مربوحه. ما غاديش نهضروا اليوم على خوسيفينا، حيت خوسيفينا اخر فيديو دارت روتين ديالها العادي. ما يمكنناش حنا ننتقدوه، حيت حنايا كنتقدوا الافعال ما كنتقدوش الاشخاص. حنا ما كنشخصنوش الامور. منين دير شي حاجة اللي كتقيس بها دار عمها ولا كتعرض بها المشاكل ولا ذاك الخصام اللي عندها مع عمها في الفيديو ننتقدوها. منين كدير روتينات ديالها الله يعاونها، ما يمكنليش انا ننتقد الفعل، ننتقد الشخص، بالاحرى خصنا ننتقدوا الفعل. هذا ما كاين. ندوزو اليوم نهضروا على قناة مربوحه. قناة مربوحه اللي شفناها مؤخرا رجعات المحتوى البدوي الاولاني واللي لقى اقبال كبير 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 عند الجمهور. الناس كلهم كانوا فرحانين بالعودة ديالهم. واخا كما قلت لكم، كاين بعض الاشخاص اللي كينتقدوا الشخص ما كينتقدوش الفعل. بحال دابا عيشه كتعرض للانتقاد بزاف. نتمنى ان شاء الله ما ديرش بالها مع دوك الانتقادات وما تقراهمش كاع وما تجاوبش عليهم، حتى الاجوبة ما تجاوبش عليهم، تمشي في المحتوى ديالها هي وعجوزتها والزوج ديالها. داكشي رائع زوين. كدير مسكينه كل ما بجهدها باش تكمل ديك الصورة وتجي تجي واحد الصورة مشرفة ديال الاسرة المغربية البدوية. كما كنشوفوا بانها خلاص امي حده ما نهضروش عليها، امي حده راه نواره ديال ديك القناة والعمود الفقري ديال القناة. لان مسكينه حتى هي كدير كل ما في جهدها رغم انها مريضه بيديها، رغم انها ولكن كتحس بهم، كيبغيو يفرحوا الجمهور ديالهم، كيبغيو راسهم صغير، كيتصنتوا الجمهور. لقاو بان الجمهور متعطش لهذا المحتوى القديم ومساكن رجعوا ليه كما قلت لكم، لان راه ماشي ساهل. المرض ديالها مسكينه وهي كتفتل وهي كطيب وهي كتشعل الكانون وهي راه ماشي ساهل. راه اللي قال المحتوى هكا البدوي راه ساهل، زعما لا، حنا كنشوفوا راه غير هز الماء، نجيب الماء، ندي الماء، يصوروا في البرد، يصوروا في الشمس، ماشي شي حاجة زعما سهلة. بالنسبة لعائشة حتى هي ما نساوش عائشة، واخا هي سوسيه ولكن راها بنت المدينة، كبره في المدينة، يعني هذا المحتوى البدوي راه جديد عليها ما غتعرفش ليه. ومع ذلك كتلقى انتقادات بزاف، ما درتيش، ما عرفتيش طيبي، ما درتيش هادي، ما درتيش هادي. ولكن لا، راه ما خصناش نساو حتى هي راه بنت المدينة وحتى هي يلاه كتعلم ومسكينه باغا ماشي باغا، حابة تعلم حتى هي داكشي ديال البادية وديري معاكم وتكون فرحانة في وسط عائلة الزوج ديالها وتعاونوا على القناة. ماشي عيب، هكا كتكون المراة المغربية الحرة. كنا كنعرفوها كتعاون، راه دابا كتعاون في الزنقة وكتعاون في الدار وكتعاون. المهم كتحس بها بانها حابة هذيك الاسرة وحابة هذاك المحتوى وباغا تطور من راسها. يعني حنا خصنا نشجعوهم، ماشي يبقى الواحد كما قلت لكم. الانتقاد الواحد منين يكون كيتفرج يحاول ما يشخصنش الامور. حيت كنشوفوا دابا اغلبية ديال الناس اللي كيضربوا دابا في عائشة وفي امي حده وفي العائلات المربوحيه بصفة عامة، هما نفس الاشخاص اللي كانوا كيضربوا فيهم من شحال هادي، ايام الازمة والمشاكل مع الطليقه وداكشي، هما نفسهم. يعني شنو كيعني هادشي؟ كيعني بان هادوك الناس شخصنوا الامور، ما بقاوش كينتقدوا الفعل ولا كينتقدوا الفيديوهات ولا شنو جا في الفيديو ولا لا، كينتقدوا الشخص. كينتقدوا هذاك الشخص، كيبقاو كيتفرجوا في الفيديو دايرين ستيلو ورقه، خصهم يقلبوا على شي حاجة باش يعيبوا، شي حاجة باش يعايروا، شي حاجه. ولا ماشي انتقاد، هذاك راه ماشي انتقاد. ننتقدوا الفعل، ما ننتقدوش الشخص كشخص، غير حيت هذاك الشخص حنا ما جا لديك العائله، حنا ما كنحملوش ديك العائلة ولا. شوف، المشاكل دازوا، المشاكل دازوا، صافي فاتوا. كان مشكل كبير ديك الوقيته ديال الطليقه، صافي دابا كل واحد شد طريقه، هما شدوا طريقهم، هي شدت طريقها، صافي نساو هذاك الموضوع، صافي. وتبقى قناة مربوحه راه قناة مربوحه، قناه الطليقه راه قناة الطليقه. ما يبقاش شي شاد في شي وشي كيعض في شي وشي كيتسنى غير ادنى حركة باش يقبط في ديك العائله. انا من وجهه النظر ديالي محتوى زوين، كيشرف المغرب والمغاربه، الناس محترمين راسهم، كيصوروا زعما كيعطيو صوره زوينة على الاسرة المغربيه. يعني حنا نزيدو نشجعوهم، ماشي نحطوا بهم، نشجعوهم. كما قلت لكم عائشة راه باقا صغيره، راه باقا صغيرة حتى هي وراسها صغير وباغا تتعلم، وهي مسكينه مشات كاع. شوف انا كان عرفتي كنشوف، المهم عائشة باينة من الناس اللي كيقراو التعاليق، كتقرا التعاليق. وانا مؤخرا كنت شفت شي جوج تعاليق ولا اكثر وقيله في القناه، في الفيديو اللي قبل من هذا، الفيديو اللي قبل من هذا ولا الفيديو اللي قبل منه ما عقلتش، كانوا شي تعاليق كيقولوا ليها ديري لينا اكلات زعما سوسيه، ونتمناو نشوفوك باللبس السوسي وانتي كطيبي لنا داك الاكلات. وما ما ردتهاش لهم في وجههم. يعني الناس كيحترموا المتتبعين ديالهم، الناس كيحترموهم وكي كيحاولوا كيديروا ما في جهدهم باش يكونوا عند حسن الظن ديالهم. دارت مسكينه مشات تقدات ديك المعينات هكاك بلديين، كتحاول دير الجلسة زوينه. مي حادة مسكينه راه زعما مرا كبيرة والمرض، ومسكينه باش تبقى واقفة على داك الكانون باش تشعلو داك الشيء راه ما سهلاش، راه والله ما سهل داك المحتوى البدوي. راه شوف surtout ملي كتكوني كديري شي وصفه، شتي الا كنتي غادي ديري ديك الوصفة غطيبيها لدارك في ربع ساعه، فهمتي، غادي تقادي تقيميها وتنصبيها وتشعلي عليها البوطه في ربع ساعه. راه ملي كتكوني كتصوري راه هذيك ربع ساعة راه كتولي ساعه، باش تقادي الطبيبله وتقادي هادي وتحطي هادي وتحطي هادي وتوجدي راسك وداك الشيء راه كياخذ الوقت والارهاق. وعاد هما راه كيصوروا على برا، كيصوروا في البرد، كيصوروا في الصهد، زعما برافو ليهم وكنزيد نشجعهم. غير واحد الملاحظة ليونس، كنتمنى كما امي حادة وعيشه كيحاولوا يطوروا من المحتوى ديالهم، حتى هو يحاول يطور من الطريقة ديال التصوير ديالو، ما يخليهاش تقليدية كما موالف كيصور. لا، كاينين تبارك الله قنوات، عرفتي عندهم واحد كيديروا واحد الحاجة عادية ولكن كيكون التصوير كيأثر وكيبقى جاذب عندك، فهمتي، كتبقاي الانتباه ديال كله لذاك الفيديو والطريقة ديال التصوير فيه، فهمتي. بحال دابا هما كيصوروا، بحال دابا الوقيته اللي غيكون السهات ماذا بينا يدير لينا موسيقى، يدير لينا الصوت ديال الماء، يدير لنا الصوت ديال الطيور، فهمتي. نتمنى يونس ياخذ هاد الفكرة هادي غير فكره، حيت انا عارفاكم كتقبلوا النصائح من عند الناس. انا قلت انا هاد النصيحه، نتمنى ان شاء الله خويا يونس يسمع الفيديو ديالي ويدير بها ويزيد واحد الاضافة كبيرة للقناه. حتى لهنا غيكون الفيديو ديالنا وصل للنهاية ديالو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء في فيديو مقبل بحول الله.